خونا قيس بالريمة قال بربي الرسالة هذه نعرفها طويلة ولكن أقراها الكل بربي أخوي حاتم. ربي يستر. دلل يقول مساء الخير سي حاتم، مرحبا بضيفك العزيز بضيفك العزيز سي البشير. ممكن هذه آخر مشاركة تكون معكم في برنامجكم باعتبار بداية الالتزامات الفنية أعراس ومهرجانات. أقدر جيدا دوركم في الإذاعة الوطنية في تهذيب الذوق العام للمجتمع، وبمناسبة موسم الأفراح والخلاعة أقترح طرح موضوع صبر آراء التونسيين للفترة الصيفية والتوعية والتذكير بواجب الإقدام على المهرجانات وعلى المرافق السياحية. أيضا هناك عديد المستمعين من عمالنا بالخارج، ودوركم الآن إنجاح موسم قدومهم لتونس هذه الصيفة وتشجيعهم على ذلك. وحسب رأي الإذاعة والراديو دورهم كبير وليس أقل من دور الشاشة، والكلمة بعد الثورة عاد لها صداها وتأثيرها الإيجابي في قلوب التونسيين. اقتراح ويا ريت يلبى هذا الاقتراح. عدنان الشواشي، يا ناس محلى السهر في الليل تحت القمر، ونحن عشاق الليل منذ أبدا، وربي فضل تونس ومثقفي تونس لما فيه خير البلاد والعباد. أخوكم قيس بالريمة. رسالتي طويلة بعض الشيء ويشرفني لو تقرأ كاملة، والله الموفق. بارك الله أحبك يا شعب، تحية أحبك لي يا والله، وطن. تحية لي. هذايا حس أول حس الوطني لو عليه. نعم. احنا نقولوا صحيح التظاهرات الثقافيه وافراحنا ومهرجانات، يلزمنا نفرح، يلزمنا نعيش، يلزمنا كذا، ولكن نقدموا نخدموا، ما نقعدوش نتصدوا واللي يقولوا انت ما يعجبنيش انا يلزم ان انا تولي اغراض شخصيه بيناتنا. لا، ناخذ الجيد منك ونقدم لمصلحتنا. ما نستناوش حتى الوزاره ولا دور الثقافه قلنا يجاو، نحن نمشيو لهم ونقول لهم ها معنا الانتاج ونفرضوه. نعم، شكرا. طبعا احنا ما زلنا مواصلين مع بعضنا الحصه. حكيت على